comme اليوم في لاشين دي زد ديفير 2017 ندير لكم لو فلون تاع البيض، لو فلون تاع البيض في الفور. بور لي زانغريديون نسحقوا 6 بيض، 3 اونتي، 3 لو جون دوف، 3 كامل و3 صفار البيض. هنوريك هنايا جي سيباري لو جون نحيت و 3 كاملين. عندي 1 لتر تاع الحليب حطيته هنايا باسكو انا ميلونجيت 1 لتر دو لو بالحضه. اللي عنده الحليب نورمال تاع الشكاره يدير 1 لتر تاع الساشي. وهنايا عندي 4 5 كويير سوب تاع الحضه لو لي بودر. وهنايا عندي 4 كويير سوب تاع السكر لو سكر. هنايا عندي لا فاني ليكيد. بون هنايا واش ندير؟ نبدا ندير كراميل. هنايا في لاكاسرون تاعي نحط غير السكر وحده، نحط غير السكر هكذا وحده 3 كويير ولا 4 هكذا. فوالا هكذا سا سوفي. تشوفوا بلا عقل يذوب وحده، ما نزيد ني غيان ديتو. السكر وحده يولي لي ان كراميل. كي يولي كراميل نحطو في المول اللي يدخل الفوق. فوالا نشوفوا لو السكر هذاك هاو بدا يولي كراميل. نزيدو نخلوه حتى يذوب كامل. فوالا هاوليك لو كراميل تاعي نكراميليه هكذا برك شويه خرج ان بو فونسي. خلاص هكذا نطفي ونجي نفرغو على لو مول اللي نطيب فيه لو فلون تاعي. فوالا هكذا نخليه دو كوتي قسما نبريباري لو فلون تاعي. هيا رجعت 1 لتر هذاك تاع الحليب فوق النار. دوكا ندير هذيك الحطه، قلت لكم 4 إلى 5 مغارف تاع الحطه باش تذوب بيان سور. سي بور صح درناها هنايا ميلونجيها كاع. فوالا نزيدو هنايا عندي 4 مغارف تاع السكر. ندير بسم الله زوج هنايا في الحليب يذوب تري بيان هكذا. ونجي هنايا ندير زوج مغارف الاخرين هنايا في السكر. فوالا تري فاسيل افير الفلون هذا ويجي هايل بنين هكذا. نزيد نرمي عليه كنت ندير لاغوست لافاني. دوكا ايسي اون الجيري ما كاينشها. فين ندير هذا هذه لا مارك هايله تاع لافاني ليكيد. فوالا نميلونجي هنا. هكذا ميلونجي هنا 3 صفار بيض، 3 كامل بيض، 2 كويير سوب دو سكر، لا فاني. هنايا عندي كراميل هذاك لو. وهنايا عندي الحليب اللي ميلونجيتو بالحضه وزوج كويير ثاني تاع السكر. نخلوه يبرد هكذا شويه هكذا، ما نقدروش نديروه في البيض سينو البيض تاعي يطيب. نخلوه يبرد شويه ابخي نديرو داخل الميلونج هذا تاع البيض. فوالا بعد ما خليت هذاك لو لي الحليب برد شويه ماشي بزاف، الميلونج تاع البيض الكراميل تاعي. دوكا نخلط شويه رابيد باش مطيبش هذيك البيض.
فوالا لو فلون تاعنا هو دوكا. واش ندير؟ بسم الله. تقدروا ديروه ميم في انديفيدوال، هذوك المول صغار تاع هنايا. لو فلون هذا يطيب لو مان بار في حمام مائي. هنا مسخون في لو بلا لي يدخل الفور. دوكا نحطها هنا. بسم الله. مسخون. فوالا هكذا. دوكا ندخلو الفور يطيب 1h30 هكداك، 1h15 1h30. كي ديري هكذا الموس شوفي الا بقى شويه مازال معليش نحيه يبرد، تحطيه في فريجيدير يزيد يجمد كتر. ما تخليش حتى يطيب يولي صفر هنا بزاف. 1h15 1h20 سي بون. فوالا هاوليك لو فلون تاعنا تاع لو فور تاع البيض، خرجناه من الفور. هاوليك شوفوا شحال طري. دوكا نخلوه هكذا يبرد شويه، ابخي نحطوه في فريجيدير. ابخي تشوفوه في طبق تقديم كي نقلبوه. فوالا هاوليك لو فلون تاعنا على فان كي حطيتو برد شويه، زدت حطيتو في الفريجيدير برد تري بيان، قلبت. فوالا اي فوالا. فوالا لو فلون تاعنا افيك لا صوص كراميل. هايليك شوفوا شحال شباب، شحال هايل، شوفوا شحال يشهي. شوفوا هنا نكوبي شويه هكذا قدامكم تشوفوا بلي تاع فلون هايل. بسم الله. فوالا ايوا هاوليك لو فلون تاعنا على فان. سيو لا روسيت تاعنا ما تندموش وهايله. فلان دي زو على ميزون سورتو بلي عندو لي زانفون ايتو يجي بنين روعه. abonnez-vous à notre chaîne, partagez la recette. شهية طيبة. على بروشين ان شاء الله.